سلام حبوباتي، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير، الحمد لله. ثاني فيديو تاع البلوزة الوهراني، les modèles بزاف شابين، الالوان بزاف شابين، القماش يهبل. للطلب او الاستفسار تواصلوا معايا على الرقم اللي نخلوه لكم في صندوق الوصف، ولا تواصلوا معايا مباشرة في صفحة الفيسبوك ولا الانستا تاع بوتيك الوجدان. هذه قندورة القطيفة تاع الحنة، متوفرة كامل الألوان وكامل الأسعار، في متناول الجميع. حبوباتي، شوية دعم، شوية j'aime، شوية commentaire، خليو الملابس التقليدية الجزائرية توصل للعالمية. مرحبا بكم، تشرفوني وأهلا وسهلا فيكم من كل البلدان. باي باي. هايكم، مساء الخير عليكم متابعينا، deuxième vidéo تاع البليز وهراني. mais قبل ما نبداو الفيديو، ماذا بيك j'aime الفيديو، partager maximum. الفيديو الاول ما عجبناش الدعم فيه، ماذا بكم في هذا الفيديو تطغاو بالدعم، surtout ال partage maximum. وفي التيك توك راكم تعرفوا جماعة التيك توك l'explore، وعندكم déjà concours في التيك توك، توصلوا ال compte 10K، عندكم deux cadeaux فيه كاراكو وقبايلي من 10K. هذوك اسمع المتابعين تاع 10K، خيروا زوج متابعين تاعنا ندير لهم des cadeaux. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله تاع الوهراني، فيه les prix تاع الوهراني 4 مليون و300، 47 و 49، سلعه بضاعة ما شاء الله. حطيناها بالخميس، déjà كاينين اللي راهم تباعوا، ما كانش سلعه بزاف، راه déjà على هذيك عندنا غير deux vidéos. ان شاء الله تزيد تدخل سلعه جديدة انا نزيدو نحط لكم الفيديو. بسم الله، على بركة الله، نبداو بالموديل هذا تاع 43 80. شوفوا الله يبارك في ال mauve ب l'aubergine، حاجة ما شاء الله. قماش تاعها جايين بالذهوب هذم، تسميهم بالذهوب هذم، ها حاجة ما شاء الله. 4 مليون و300، même الرقبة راهي trop chargée. les tailles 38، 40، 42، 44. واللي تحب مثلا، شوفي نعطي لهم، اللي تحب تلبس plus، عندك هذا لاستيك نعاودو نبدلو فيه، يولي سميطون dans ال maximum، يلبس لك la taille 46. كاين هذه تاني دارت 43، جاية في ال bleu nuit، مخدومة في الرقيق، قماشها رايع. تاني المحل bien sûr انا متواجدين في قسنطينه route France، عندنا فرعين في سطيف وفي وهران بوتيك حسنه. كاين هذه في ال bleu vert، 4 ملايين و300، كيف كيف قماش تاعها ثاني بالذهب. كاينه هذه تاني جاية grenat بال rose، رايعه تاني. و les photos تاعهم راهم كاينين disponibles، اسمها راهم، اللي تحب demander les photos تاعهم راهم كاينين. السخابات كيف كيف كاين، يديروا 520، 520، عندك 43 ومساعدة في le prix وهديه معاه. كاين هذه ثاني في ال bleu nuit، قماش فرقيق، وجاية ثاني la base ثاني مخدومة من تحت، قماش حاجة رايع، 400 و300. شوفي même الرقبة فيها ذم ذهوب هادو منا. كاينه هذه في ال rose bébé، dernière pièce تاع 43، 4 ملايين و300 في ال rose bébé. هذا قماش سميه قماش كرازيلا. عندنا هذا القماش هذا ثاني رايع، جانا ثاني جديد جاي. شوف يا باش نوضحكم، او هذا جاي كرازيلا بصح فيه العقاش، فيه التعمار، فيه الجوهر والكريستال وال cornets، ما ماشي كيما هذا، هذا جاي غير كريستال برك، وهذا معقش، هذا فيه العقاش. هذا كم تشوفوا التعمار هذا دير 4 ملايين و700، 47. كاين في la couleur هكذا bleu roi، وكاين في ال vert بال blanc cassé، وكاين هذه الحبة ثاني بال bronze. ما نشوفوا رقابي، شوفوا تلقى كل couleur عندها رقبة تاعها اللي تميز بها. عندنا هذوما منا deux pièces هذو، هذا ثاني قماش رايع دخل ثاني ما شاء الله. شوفي الله يبارك، 4 مليون 700. كاينه la couleur في ال bronze بال beige، وكاين هذه ال bleu roi بال beige ثاني. شوفي الله يبارك، ماشي باش هذا، نسيت كيفاش نسميو la couleur تاعو، ال bleu roi. عندنا هذا القماش تاع l'inox، قماش ثاني رايع. شوفوا même رقابي، درنا رقابي جدد. هذا القماش ثاني تسمى موالفين نخدموه، mais شوفوا الله يبارك la brillance. هذه la paire ف l'aubergine، bien sûr تجي الرقبة ف l'aubergine. هادو داروا 40 و900، bien sûr عندك مساعدة في السعر، هديه باذن الله. حاجة ما شاء الله. هذه في la couleur في ال gris، والرقبة راهي تلبس هكذا col rond، ماشي col bâton، parce que des fois راكم تلقاهم هكذا طايحين في ال mannequin، parce que الرقبة راهي كبيرة برك. هما يجيو هنايا col rond، تسمى يجيك هنايا في العظم اللي راه يجيك هنا في الكتاف. هذه في la couleur في ال bleu roi. بزاف تاني حلوه. كاينه في ال vert، ما شاء الله، الرقبة شوفوها رايع. كاينه هذه في ال grenat، زيدوا لهم هذه ال grenat، حاجة ما شاء الله. وعندنا هذه في ال bleu nuit، هذه في la couleur bleu nuit. نروحوا درك قماش اخر يجي تيل، هذا travaillé في ال perlage. شوفوا الله يبارك، جاي مخدوم، حاجة ما شاء الله. le prix تاعو دار 4 مليون 900 ثاني، 4 مليون 900. قماش رايع، même من تحت راه جاي عريض ثاني. هذه la couleur ال gris، كاينه في ال rose وكاينه blanc cassé بال noir وال bronze. كاينه هذه في ال gris، جاية gris، وكاين هذه في la couleur في ال miel. شوفوا même الرقبه، عاود فوت لهم من الرقابي حتى لهيه باش يشوفوا الخدمة تاع الرقبه. شوفي الله يبارك، رقابي حاجة top، خدمة باليد، حاجة حره. voilà، ان شاء الله هذا هو الفيديو تاع اليوم تاع الوهراني. ان شاء الله غدوه نزيدو نحط لكم ثاني فيديو تاع قفطان، هدخل ثاني قفطان الشباب في ال chargé. مرحبا بكم، سلام.